شوف وزنك زيادة قد ايه. اي انسان ماشي في الشارع كده، راجل كان او ست، عايز يعرف هو فين، يشوف هو يعني بطنه قد ايه. انا اول ما بخش اي مكان اقعد ابص في حاجات ما تخطر لكمش على بال، قول ايه ده، ايه الناس دي، الناس مش واخده بالها من نفسها ليه؟ انت بتقدر تمشي كده، بتقدر تمشي كده، بتقدر تطلع السلم كده؟